السلام كبيدات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. منين تشوفوا هذا الفيديو هذا، ايوا كيف ما كتشوفوا هاد الصباح هذا صبحت شتيوه والحال بارد شوية ديال العجاج كيف ما كتشوفوا. الحمد لله، الله يرزقنا ويرزق الجميع يا ربي، والله يرحمنا ويرحم بلادنا المغرب حتى هي ان شاء الله تنزل فيها الشتيوه. هنايا كيف ما كنفيق كنجي كنحل هاد الشرجم هذا هو الاول، نطلع على النباتات، البصله فين وصلات، القزبور، النعناع، الشيبة، ضروري نطل واخا يكون الرعد. كنحل داك الشرجم خصني ضروري نطل نشوف شنو واقع برا. ايوا المهم هنايا اول حاجة درتها جيت كنغسل هاد واحد شوية المعينات كانوا عندي صابحين. راكم عارفين اليوم الحد، كان نحيد شي فين ضروري. حنا الحد عندنا البازار، خصني نخوي ليه الكوزينة باش منين نمشيو نتقضاو تكون كوزينه خاوية، نلقى فين نغسل الخضيره، نغسل dessert، نغسل المهم داكشي اللي غنجيبو نلقى فين نغسلو. فانايا جالسة كنخوي الشبيكه داكشي اللي فيها. هنايا كنت فزقت واحد شوية الحمص البارح وغسلته، بغيت نسلقو، ما فزقتوش كامل، جبت كيلو فزقت غير النص، خليت النص. وهنايا راني كنديرو في كوكوط يتسلق. ومشيت هاد البليصه هادي حدا الفرن عندي، كل خطره كنغسلها، كل مرة كندوز الحيوطه وداك البلاصة كاملة كنغسلها، كيمشي ليها داك الطياب، الدخان، البخار، الزيت وداك الشيء كيمشي ليا على دوك الطاسات ديال القهوة، تيوليو كيتلصقوا. كل نهار كنغسلهم، بان ليا فيهم وانا نحيدهم. اليوم ندوز عليهم هكايا بشوية ديال التيد نغسلهم. والشقه ما كيساليش، اللي درتيه اليوم كتعاوديه غدا، اللي درتيه اليوم تعاوديه غدا، اللي درتيه اليوم تعاودي، ما كيساليش. واخا تضلي تمسحي وتسوسي وتنفضي وتغسلي وتحكي والو. صافي هنا بعد ما غسلت دوك الطاسات خليتهم كيتقطروا، غادي نحيد حتى دوك ديال، شوفوا البنات لاستيك كنجيبو من ال marché، ملي كنجيب شي حاجة بحال هكا رابطينها كنحتفظ به، كنحتاجو كنعلقو تما في داك الانبوب ديال الغاز. ايوا صافي المهم حيد دوك القريعات ديال اتاي والسكر وداك الشيء، كندوز حتى ديك البليصه حتى هي كنغسلها. صافي هنايا راني نظفتها وبدلت الطاسات ديال القهوة، درت وحده اخرين، حيدت هذوك ودرت وحده اخرين، ياك كتعرفوا نبدلوا شوية الروتين. هنا البنات راني كنصاوب الترخانه، هي واحد الشوربة ان شاء الله دابا نشاركها معكم شي نهار، نشارك معكم الطريقة ديالها. ندي الترخانه كرديه، هي عبارة غير على برغل واللبن، كيبسوه كيخلطوه ويبسوه وكيبيعوه. انا كنشريها جاهزة، كنشريها يابسة هكاك بالكيلوات، وكنخليها كنحتفظ بها. كنجيب 2 كيلو 3 كيلو في الشتاء، هي كيبغيها راجلي في الشتاء، في الحال بارد كيبغيها بزاف، يفطر بها الصباح. ايوا صافي هنايا راني صايبت الفطور وفطرت وخديت حمام، وعاد جيت كملت هاد الصاله هادي كنجمع فيها. هي في الصراحة الدار يعني نقية، ماشي شي روينه نقول لكم خملتها ولا شي حاجة، غير جميع هكا خفيفة من الفوق، غير من الفوق وصافي. الصالون مع كنكونوا جالسين فيه في الليل وداك الشيء. ايوا صافي هنايا كنجمع داك الغطاء اللي كنتغطاو به، مع الجو بارد بارد بارد، ما تقدريش تجلسي بلا ما تكوني يعني لابسه مزيان ولا تغطاي ولا بحال هكا. صافي هنا دوزت، بقى ليا غير ندوز aspirateur الارض، كنمسح الطبيله هذه هزيتها فوق ال fauteuil. ايوا صافي نمسح ليها كمارتها شوية. وغندوز aspirateur وصافي. هنا كنمسح التلفازه حتى هيايا. وضروري من اللمسة المغربية، البراد والكيسان وهاد الطيفور ديال النحاس جبتو معايا من المغرب. الديكور ضروري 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 ومؤكد. اللمسة المغربية كتواصله في العالم كامل، ما خلات حتى بلاد. ايوا صافي هنايا صافي دوزت الشطابه وكلشي. ونصايب هنايا كنصايب واحد براريد ديال اتاي عراقي بالهيل. شربنا اتاي، قال لي الراجل يلاه نمشيو نتقضاو، مشيت انا وياه المهم جبنا داكشي اللي خصنا، جبنا شوية هذا هو البازار، بازار ديال تركيا. انا كنتقضى التقضيه ديالي النص من البازار النص من بيم. شوفوا الكرافسه البنات، هنايا كيبيعوا الجدر، داك البيض اللي داير بحال اللفت، الجدر هو اللي كيبيعوه. الوراق ما كاينين ولكن قلالين. الا بغيتو الكرافس في تركيا البنات ديال تركيا راه هما اللي عارفين، كتلقاو داك الجدر هذاك مكركب هكاك وفيه داك العريش الوسط، هذاك هو الكرافس. انا كنجيبو كنقيه نغسلو وكنقطعو طريفات صغيورين مربعات بحال كنشلضو وكنديرو في الفريغو. ملي كنبغي كنجبدو كندير به الحريره ولا كندير به شي حاجة. كيف ما قلت لكم البازار راه اللي في تركيا البنات اللي في تركيا راه هما اللي غادي يحسوا بهاد المعاناة ديالنا حنايا المغاربة اللي عايشين هنايا. ممنوع ممنوع ممنوع، يعني ما كنقولش لك، ما كنهضرش انا على كاع البازارات، حيت كاينين شي بازارات يقدر يكونوا كيخليوك تعزلي ولا هادي. mais البازار هذا اللي انا كيكون عندنا نهار الحد ما كيخليوكش تقيسي الخضرة بيديك، لا الخضرة ولا الفواكه ولا يعني كلشي. حنا في المغرب تهزي اللي بغيتي، تعزلي في البطيشه، تعزلي في البطاطا، تعزلي في البصله، في كلشي، الا الفراوله، الا الفريز اللي كيقول لك مولاه لا الشريفة، يعني انا اللي غادي نعزل لك. عندك وقيله الفريز والكرموس، هادو جوج ديال الفواكه اللي هو اللي كيقول لك انا نعزلهم لك. اما الباقي الخضر والفواكه لا، كتعزليهم راسك. هنا في تركيا لا، كلشي يعزلو لك هو. انا شنو تندير، كنمشي ماشي كاع الخضاره طبيعة الحال، ما غاديش نقول لك الخضاره كاملين لا، كاينين شي خضاره كيخليوك تعزلي، كاين شي خضاره لا. بحال خيزو كيقول لك عزليه راسك. الدنجال كذلك، فلفله، ولكن الخيار، مطيشه، بطاطا، البصله، هادو لا يقولك لا انا نعزل لك صافي. الحاجة اللي كنعزلها بيدي كناخذها من البازار، يعني اللي كيخليوني نعزل بيدي انايا في البازار كنجيبها. والحاجة اللي تيقول لي لا انا نعزلها لك، تنقول لي لا ما ناخذهاش، صافي خليها عندك. كنمشي لبيم وكتهزي راسك. بيم ما كيحكمش عليك بانه هو اللي غيعزل لك، كتهزي راسك. كنعبر داكشي اللي بغيت، حتى ال dessert، التفاح، كناخذ البنان، الليمون، الفريز بحال هكا، مطيشه، هادو كلهم كناخذهم من البيم. تعزليهم من راسك. في البازار لا ما يخليوكش، واخا مع شنو تاخدي عندهم جوج كراس بدل كروسه وحده ما يخليوكش. صافي هنايا راني جبت الخضرة ديالي كيف ما كتشوفوا، راني كنغسل فيها. الدنجال راكم شفتوه، جبت غير جوج دنجالات. كيعجبني الدنجال البنات، ناخذ على قد مثلا هذا الاسبوع. حنا كل حد كنتقضاو، كل حد عندنا البازار. مثلا كنقول بانه هذا الاسبوع غنديرو مثلا غنقليه اولا شي حاجة، اولا غادي ندير به شي اكله بحال هكايا. كنجيب القياس، كنجيب داكشي اللي غادي مثلا غنطيب مثلا مرة واحدة اولا جوج مرات في الاسبوع، راه كنجيب جوج حبات اولا ثلاثة ولا اربعة. انا الدنجال هو الوحيد اللي ما نحملوش انه يطول عندي في الثلاجة، كيلوى ما كيبقاش طري، فكنفضل نجيب دوك وحده جوج ثلاثة اربعة هكا اللي غيقدني في السيمانة. صافي ملي كيسالي وكنبغي عاوتاني كنقول حتى نهار الحد ونجيبو ثاني جديد، بلا ما يبقى عندي لاوي وكيلوا. صافي ما كنحملوش انا خصوصا كناكلو خضر ني. بالنسبة واحد المعلومة البنات اللي كيتبعوا الحمية اولا كيديروا الريجيم ولا داكشي، كنصحكم بالدنجال تاكلوه خضر، تجيبيه وتغسليه، حيدي ليه داك الطريبيش ديالو وكلية خضر. وهنا البنات وصلنا لنهاية الفيديو، نشوفكم في فيديو جديد ان شاء الله، وما تنسوناش ب les likes، واللي مازال ما اشترك في القناة يشترك فيها، ومع السلامة.